السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. معاكم المهندس محمد ابراهيم. النهارده هنشرح ايه فكره الكيوسيرا، ايه فكره عملها، ازاي بهتان الصوره بيحصل بالشكل ده، ازاي اروح انا والقى مكنه توصل انها تبقى بالشكل ده. يعني فين الصوره اساسا؟ فين الصوره؟ مفيش صوره اصلا، في خيالات صوره خلاص. ماشي. ازاي بقى اوصل حاجه زي كده تبقى حاجه زي كده؟ يعني ازاي اوصل حاجه زي كده تبقى حاجه زي كده؟ طب ايه اللي انا المفروض اخد بالي منه؟ ايه اللي المفروض انا اراجعه بالتفصيل مع بعض على المكنه، ونشوف مع بعض خطوه خطوه ايه اللي بيحصل. هنشرح مع بعض شويه حاجات بسيطه خالص خالص خالص. هنظبط الضوء. غطي. ماشي. هنشوف مع بعض حاجه حاجه وخطوه خطوه ايه اللي المفروض يحصل وايه القيم اللي المفروض تبقى عندي. اول حاجه لما ادخل على البرامج 10871087 المكنه هتخش لي على البرامج. طبعا انا عندي حوالي 999 برنامج في المكنه دي. كل برنامج ليه برامج فرعيه، مجموعه برامج فرعيه. طيب ايه اهم حاجه احنا بنتعامل بيها في المكنه، واهم حاجه نشوفها ازاي، وازاي نتنقل من قائمه لقائمه وندخل على قائمه، وازاي نخرج من القائمه. طيب اول حاجه لو انا اخترت برنامج رقم 100، فانا لما هضغط زرار التصوير كده انا بدخل على القائمه. عشان اخرج بره القائمه دي هضغط ريسيت او الزرار الاصفر او انيلر. ماشي. طب قائمه 100 دي عشان ارجع للقائمه الرئيسيه اضغط ريسيت مره تانية، يبقى انا بدخل القائمه بالزرار الاخضر بتاع التصوير وبرجع بالزرار الاصفر بتاع الريسيت او الانيلر. طيب دخلت على برنامج 100 ودخلت على الادجاست سي. الادجاست ده عباره عن ايه؟ ده عباره عن نسبه الديفلوبر الموجوده في التانك، كميه الديفلوبر الموجوده في التانك. الرقم ده 100 معناه كميه الديفلوبر الموجوده في التانك دي مظبوطه 100%. اي قيمه بتطلع فوق ال100 معناه نقص في كميه الديفلوبر، واي قيمه بتنزل تحت ال100 معناه نقص في كميه الديفلوبر. طب انا هعرف الكلام ده ازاي وهعرف الكلام ده امتى؟ طب ما ممكن تكون انت كاتبها بايدك. اعرف لما انا ارجع للقائمه اللي قبليها وادخل مره تانية على 100 واقول له سيت اوتو ادجاست والاقيها دي اون. يبقى في حاله ان هي اون وهو قرا معايا القيمه 100، ماشي، يبقى مكانتي ممتازه 100 فل و14. ولو انا عندي مكنه الوان هيبقى ايه؟ هيقرا السيان والماجنتا واليلو والبلاك، الازرق والاحمر والاصفر والاسود. طب لو انا مكانتي اسود يبقى هو هيقرا حاجه واحده بس اللي هي الاسود. يبقى انا لو خليت اون المكنه اون ودوست ستارت عشان اثبت القيمه، يبقى انا لما اختار قيمه او هغير قيمه بضغط على ستارت عشان اثبت القيمه وهعمل رجوع. يبقى انا واحده واحده كده هشوف مكانتي كده بالتفصيل ايه ظروفها. عملت رجوع، عايز اخرج بره البرامج. انا عايز اشوف لما المكنه تكون اون يعني اوتوماتيك تكشف على نسبه الديفلوبر الموجوده داخل التانك قد ايه. هخرج بره البرامج وهعمل ديفلوبر ريفريش. طب خرجت بره هنا، اخرج من القائمه دي ازاي؟ اضغط على واحد واضغط زرار التصوير فاخرج بره القائمه دي. يبقى احنا الدخول 1087 والخروج اعمل على برنامج واحد واضغط تصوير فيخرج لي بره البرامج. عايز اعرف كميه الديفلوبر الموجوده في التانك الفعليه ايه هي. اروح جاي رايح للسيستم، سواء بقى انت عندك مكانتك اسود او مكانتك الوان، جنب الكاونتر او الانيلر في حاجه اسمها سيستم، اضغط عليها وانزل على القائمه الثانيه واعمل ايه؟ ادجاست. في الادجاست دي عندي حاجات كتيره وبتختلف من مكنه لمكنه، بس معظمها ثابت. بس في فرق بين المكن الاسود والمكن الالوان. الالوان بيزيد عن الاسود في حاجات والاسود بيزيد عن الالوان في حاجات. طيب ننزل لتاني قايمه فيها واقول له ديفلوبر ريفريش. اقول له ديفلوبر ريفريش، اعمل نيكست ستارت، هيعمل لي بيرفورمينج ديفلوبر ريفريش. بياخد من 3 ل 4 دقايق. لما يعمل ديفلوبر ريفريش هيقلب الديفلوبر داخل التانك، هيقلب الديفلوبر داخل التانك.
لما يقلب الديفلوبر داخل التانك هيحسب وهيقيس كثافته قد ايه، كميته قد ايه، حساسيته قد ايه، وهيلخص لي الكلام ده في رقم واحد فقط موجود عندي، هيظهر لي في برنامج 100 في اول مربع خالص. نخلص الديفلوبر ريفريش ونرجع لكم تاني. كده الديفلوبر ريفريش خلص، هقول له اوكي وهعمل كلوز وهخرج بره البرنامج وهدخل على البرامج مرة تانية 1087 وهعمل برنامج 100 واضغط على زرار التصوير وادخل هنا بقى اشوف القيمة اراها كام. القيمة اراها 100. كون ان القيمة يقراها 100، وعشان اتأكد لكم برضك تاني انا هرجع اهو هعمل رجوع وهدخل مرة تانية وهدخل على السيت اوتو العلامة اون يعني ان هو لما يجي يقرا هنا 100 يبقى الديفلوبر بتاع المكنة دي مظبوط 100%. اي رقم فوق ال100 قلنا يبقى ايه؟ يبقى ناقص في كمية الديفلوبر. وليكن 120 هنقوله على سبيل المثال مش ما نصعبهاش على الناس، يعني ناقصه حوالي 20% ديفلوبر. 140 يعني ناقصه 40% ديفلوبر. طيب نقص ديفلوبر هل هو ده الحاجة الوحيدة اللي بتأثر على الموضوع؟ لا، ما نقص الديفلوبر ده يلزمه حاجة تانية برضك. لما هدخل مرة تانية على برنامج 100 ماشي وادخل على الادجاست دي سي ماشي، المفروض ان الطبيعي عشان تطلع الصورة 100% يبقى انا عندي القيم دي 0 وصفر. طب علت القيم دي، بعلي القيم دي لما الاقي ارضية في الورقة. طب هل الارضية في الورقة دي بتبقى عيب ديفولبر بس؟ طب ما انا عندي المكنة دي فيها الديفولبر 100% وفي نفس الوقت في ارضية في المكنة، وزي ما انتوا شفتوا كده كان في بردك بهتان في الصورة. رول الشحن بتاعي ليه دور. تاني حاجة الدرام بتاعي ليه حساسية. الدرام ده كل ما تضعف الحساسية بتاعته لازم اطلع انا بالقيم دي عشان ما يرميش معاه ارضية، لان الدرام ده ليه عمر افتراضي. عمر الافتراضي الدرام في المكن الكبير 250,000 ورقة وفي المكن الصغير 150,000 ورقة. يعني انا في المكن الصغير عند 150,000 ورقة لازم اغير الدرام، وعند 250,000 ورقة اغير الدرام. طبعا الكلام ده ما بيحصلش في مصر. فاحنا بنقعد ايه؟ بنستهلك المكنة لحد اخرها. طبعا احنا كده غلطانين. ففي ناس بتضطر توصل الارقام دي 50 و60 و65 والكلام ده طبعا غلط خالص. احنا نرفع نسب بسيطة عشان نحافظ على المكنة ونحافظ على جودتها ونوايم امورنا لحد ما نغير الدرام بتاع المكنة. طيب انا لما حطيت الارقام ال15 وال10 اتظبطت معايا الكونتراست واتظبطت معايا الارضية. ايه تاني بردك مسؤول عن جودة الصورة في المكنة؟ الحاجة المسؤولة التانية عن جودة الصورة حاجة اسمها سيت تشارج فريكوينسي. كل ما الميديا بتاعت الدرام ضعفت وكل ما الرول حصل فيه تآكل وكل ما الرول الناقل حصل فيه تآكل لازم اطلع بالرقم ده لفوق. كل ما تكون الميديا قوية الرقم ده مثلا يكون معايا حوالي 8000 8200. طب الميديا مش قوية عمالة تضعف الرقم ده لازم يعلى لآخره 12000 مثلا و500 سوري 11280. دي أعلى قيمة ممكن توصل لها مكنة أبيض وأسود لهذا الرقم. يبقى أنا بلجأ إن أنا أرفع الرقم ده في حالة إن الميديا بتاعت الدرام ضعيفة مش قوية، خلاص حصل فيها تآكل، حصل فيها تهالك، فأنا برفع التشارج فريكوانسي لأعلى درجة. يبقى أنا ما ترفعش كده مرة واحدة، ترفع حسب نسبة إهلاك الدرام بتاعك.
المسؤول بردك عن جودة الصورة والكونتراست بتاع الصورة، يبقى ده بردك مكان تاني. يبقى انا لما ارجع مرة تانية وادخل على برنامج 100، انا هنا في اول واحدة بشوف قوة الديفلوبر اللي عندي والحساسية بتاعته. تاني واحدة بختار بين اون وبين اوف عشان خاطر اشوف الجودة عاملة ازاي. بستخدم اون لما حالة الديفلوبر بتاعي يكون ضعيف، وبستخدم اون عشان اقدر اكشف بيها على كمية الديفلوبر الموجودة في التانك ايه. وبستخدم اوف في حالة لما يكون الديفلوبر بتاعي ضعيف وعايز اثبت قيمة معينة. وبستخدم هنا الادجاست دي سي عشان خاطر اتحكم في الكونتراست بتاع الصورة. وبستخدم التشارج فريكوانسي، ست شارج فريكوانسي عشان خاطر اتحكم في الحساسية بتاعة الدرام بتاعي عاملة ازاي. طب هل الموضوع كله يتعلق بهذه الشاشة؟ في المكن الالوان في شاشة 101 لها كنترول تاني. طب في الشاشة الابيض والاسود مفيش شاشة 101. هخرج بره، وفي عندي حاجة تانية مهمة جدا. هكتب 39 جاب لي برنامج 39. هضغط على ستارت واشوف هنا السب سكان. بردك ده رول الماجنتيك اللي داخل المكنة. ليه بردك حساسية بتتراوح من -1 لحد +1، من -1 لموجب 1. طب بردك كل ما المكنة تكون اضعف عندي ارفع بالرقم ده لفوق، اطلع بالرقم ده فوق لحد اقصى حاجة موجب 1. كانت الصورة في البداية خالص قبل التعديلات دي كلها اللي احنا عملناها زي ما احنا شايفين كانت بالشكل ده، وبعد التعديلات كلها بقت بالشكل ده. نشوفوا عملي مع بعض الدنيا ماشية ازاي. هرجع خطوة 2 واطلع اعمل برنامج رقم 1 عشان اخرج بره القايمة، واعمل ستارت ماشي، واطبع التيست بيج. اروح على الكاونتر. انت عندك مكانتك الكاونتر موجود هنا، في ساعات الكاونتر بيبقى موجود هنا. لو المكنه الاسود الكاونتر على اليمين، او المكنه الالوان الكاونتر بتاعك بيبقى على اقصى الشمال. هنشوف الكاونتر ده وهنطبع الكاونتر ونقول له يس اطبع الكاونتر ده. نيجي نشوفوا الكاونتر اللي طالع معايا. ادي الصورة اهي. طبعا الصورة دي كانت كده مفيش صورة، وعدلناها كده وبقت كده. اقدر اغمق سنة، ادخل معايا على البرامج واغمق سنة بسيطة، رغم ان هنا مفيش ارضية وممكن مع الشغل تتظبط العملية. فاقدر اخليها مثلا ما بين كده وما بين كده، واجرب واتحكم في التشارج فريكوانسي، واتحكم في الايه في الديفلوبر وكمية الديفلوبر الموجودة عندي في التانك. وادخل مرة تانية على البرامج 1087 وادخل على برنامج 100 واشوف هنا الادجاست دي سي كمان 15، واشوف التشارج فريكوانسي بتاعي مظبوط. يبقى انا اقدر اطلع بالكواليتي دي ونقص مثلا من التشارج فريكوانسي شويه، يغمق اللون معايا شويه. ونجرب مره تانية حتى لو خليته مثلا حليته مثلا 10500 وضغطت ستارت، وهرجع تاني اخرج بره البرامج وهطبع الكاونتر واقول له يس. نشوفوا النتيجة عاملة ازاي. ادي النتيجة اهي زي ما احنا شايفين. طبعا صورة نظيفة، بعكس بقى واحنا كنا بنجرب المراحل اللي كنا بنجرب فيها. كان مثلا حاجة تطلع فيها ارضية، كان حاجة يطلع فيها خطوط، كان حاجة يطلع فيها كذا. زي ما انتم شايفين كده كان في ارضيات في الورقة. ايا كان ظبطنا كل المراحل دي بيها اللي تمت التظبيط بتاعت المكنة دي. كل دي خطوات تمت. انا حابب بس اوريكم الدنيا ماشية ازاي، كان في ارضية هنا عاملة ازاي. كل الكلام ده اتظبط من خلال الحاجات اللي احنا شفناها مع بعض، وشفنا الحاجة ماشية ازاي. طبعا دي فكرة بسيطة تكاد تنقص بعض المعلومات. اللي حد يحب يضيف اي حاجة انا تحت امره عشان نشارك المعلومات للجميع، عشان الناس كلها تقف على رجليها والناس كلها تبقى كويسة.
والناس كلها تبقى حالتها زي الفل، ومحدش يتعطل ومحدش يتكعبل. واي مهندس صيانه ناقصه اي معلومه انا تحت امره، وانا بينقصني معلومات في ناس تانية بتكملهاني تحت امرهم، وشكرا جزيلا ليهم جدا. ونتواصل مع بعض من اجل الخير عشان كله يستفيد وكله يفيد، وكل الناس تبقى كويسه، وكل الناس ما تتكعبلش. اللي عنده مكنه 2 3، اي حد شركه، مهندس فني، شخص بسيط، ان شاء الله شخص واقف حتى في كشك، انا تحت امره. نتبادل المعلومات ونفيد بعض كلنا، وكلنا نكبر ونقف على رجلينا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.